وقفتنا اليوم من قراءات وجهتها الهند ومحورها قانون الجنسية الذي يسمح بمنح الجنسية حصرا للمهاجرين غير المسلمين من 3 دول مجاورة. وتستمر الاحتجاجات في البلاد ويجوب المتظاهرون شوارع المدن تنديدا بالقانون ومطالبة بإلغائه رافعين شعارات وأعلام البلد. وتستمر المواجهات الدامية بين المتظاهرين والشرطة والتي ذهب ضحيتها العشرات بسبب استخدام الرصاص الحي وسط تشدد لقمع الاحتجاجات في كل أنحاء البلاد شملها حظر التجمعات العامة ومنع الوصول إلى الإنترنت في بعض الولايات، فيما اعتبر القانون معاديا للمسلمين من قبل حكومة رئيس الوزراء ناريندا مودي بوصفها تدفع إلى التعصب الديني وتهميش المسلمين، وبخاصة مع التلويح بسحب الجنسية من الذين لا يثبتون أصلهم الهندي لما قبل العام 1951. فماذا عن خلفيات هذا القانون وأبعاده وكيف سينتهي وكيف يواجهه مسلمو الهند وسط ما يمارس بحقهم؟ هذه النقاط وغيرها نناقشها مع ضيفنا من الهند عبر الفيديو عضو هيئة التدريس في كلية عين المعارف للدراسات الإسلامية بكيرالا وإمام جامع مدينة منجلور كلناتكا الأستاذ شعيب الحسيني الندوي. أستاذ شعيب، السلام عليكم ورحمة الله وأهلا بكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا بكم، الله يعطيكم العافية. والله يعافيكم. ندخل في صلب الموضوع إذا نتحدث اليوم عن قانون يعني يسحب أو يعطي الجنسية لغير المسلمين، واليوم هناك تظاهرات كبيرة واحتجاجات قام بها الهنود المسلمون. ماذا تحدثنا اليوم عن الأجواء؟ هل زالت الاحتجاجات قائمة؟ وأيضا ماذا عن ردة الفعل العنيفة التي تقوم بها السلطات والتي وصلت للأسف إلى وقوع يعني قتلى وجرحى في مواجهة هذه الاحتجاجات؟ نعم، نحن نريد أولا أن نخبر إخواننا العرب وإخواننا العجم في كل العالم بأننا نحن المسلمين في الهند نواجه أزمة شديدة من قبل هذه المشكلة الحادثة والقضية الجديدة، وإنها في الحقيقة قضية إنسانية قبل أن تكون قضية إسلامية. نعم. فنحن ندعو كل دول العالم، دول أوروبا، دول آسيا، دول العرب، بأن تهتم بهذه القضية ويعني تراها كقضية إنسانية، لأنها تتعلق بالإنسان العام العادي المصاب بالمهالك والشدائد. أولا يعني أريد أن أطلعكم على هذا القانون مبدئيا. نعم، تفضل. هذا القانون الذي يعني يمكن أن يقال بأنه قانون تعديل قوانين التجنيس في الهند. هذا القانون الذي يعدل قوانين سابقة للتجنيس الهندي أو إعطاء الجنسية، منح الجنسية الهندية. فهذا القانون CAA Citizenship Amendment Act نعم. هو الذي قد تم إقراره في برلمان الهندي بأغلبية في تاريخ 10 من هذا الشهر الجاري. نعم. وهذا القانون هو في الحقيقة يمنح غير المسلمين اللاجئين المهاجرين للهند من قبل 3 دول، أفغانستان وباكستان وبنجلاديش، إلا أن الشرط أن يكون غير مسلم. أما المسلم فلا يمنح الجنسية، على أساس أن الاضطهاد المذهبي الديني الذي استمر في هذه الدول ال3 على الأقليات لهذه الدول إنهم لجأوا إلى الهند، غير أن الحقيقة عكس ذلك. لأن الذين لجأوا إلى الهند هم المسلمون غير المسلمين، وفيهم اللاجئون وفيهم الباحثون عن الوظيفة وعن التجارة وعن العمل، لأن هذه الدول دول فقيرة. نعم. إنهم يأتون إلى الهند لطلب التجارة، لطلب العمل، الوظيفة. نعم. فالتفريق بين مسلم غير مسلم على أساس اللجوء إلى البلاد هذا في الحقيقة قانون عنصري ظالم غاشم، وهذا ليس على حد قول مسلم أو على حد قول مثلي من العالم، بل هذا على حد قول الأمم المتحدة. لقد قالت ممثلة حقوق الإنسان لدى الأمم المتحدة ميشيل باشليت إننا نشعر بالقلق الشديد لأن التعديل الجديد لقانون المواطنة في الهند لعام 19 بعد 2000 ينطوي على تفريق عنصري في طبعه.
طيب أستاذ شعيب، طبعا سنتحدث أكثر، يعني ملفت هذا الموضوع كما ذكرتم، وكيف نقرأ مع حضرتك توقيت هذا القانون اليوم. هل في التوقيت مؤشرات ما؟ وبالمقابل أيضا هناك قانون آخر يتم التحضير له، وهو الطلب إلى المسلمين الموجودين في الهند اليوم بإثبات جنسيتهم الهندية لما قبل العام 1951، وإلا ستسحب الجنسية ممن هم بعد هذا العام موجودين في الهند. ماذا نقرأ في مؤشرات هذا الأمر أيضا؟ هذه نقطة مهمة حساسة جدا، حيث ان الترابط بين هذين القانونين والقانون الثاني الذي هو NRC، نعم، National Register of Citizens، هذا سجل، قانون سجل المواطنين الهنديين. وهذا لا يمكن قراءة هذا القانون الحديث CAA بدون ترابطها بالقانون الآتي الذي ظهرت مؤشراته من قبل وزير الداخلية الهندي ومن قبل يعني الرؤساء والوزراء المختلفين من القوة الحاكمة للبلاد. وهذا هو القانون الجديد الذي هو عن سجل المواطنين، هو يطالب من أهل الهند بأن يثبتوا جنسيتهم الهندية بالوثائق التاريخية لما قبل عام 71 و900 و1000 لما قبل ذلك. وتعلم أن الهند فيها قرى وفيها بلاد بعيدة نائية من المدن، وفيها تأتي سيول وفيضانات جارفة، فيفقد الإنسان كل الوثائق حتى الوثائق لنفسه. فكيف يأتي بوثائق الوالد، وثائق الوالدة، وثائق أهل البيت، وثائق من جاء من آبائهم السابقين؟ هذا في الحقيقة يعني يكون ظلما شديدا على أهل البلاد. ونتيجة لذلك ماذا يقع؟ بالتحديد أن هذا القانون CAA يمنح لغير المسلمين الدخول باسم الاضطهاد المذهبي في البلدان الثلاثة في الجنسية الهندية. أما المسلمون فلا باب لهم مفتوحا، كل الأبواب عليهم مغلقة، ولا يستطيعون أن يدخلوا إلى الجنسية الهندية إلا عن طريق مشاكل صعبة جدا ولا يمر بها إلا من عنده مال. هناك من فسر هذا الأمر أستاذ شعيب بأن هناك استهداف للهنود المسلمين الذين يعني هم يتولون معظم مهام التبليغ في أمريكا وفي أوروبا وفي غيرها من الدول الغربية أيضا. هل هذا التحليل ممكن أن نقرأه من خلال ما يتم القيام به تجاه المسلمين؟ والنقطة الثانية بأنه إذا قلنا بأن هذا القانون سوف يتيح للمهاجرين الذين يدخلون إلى الهند بأن يرفع عنهم الاضطهاد في دولهم، فماذا عن المسلمين الذين سيضطهدون داخل الهند من خلال هذا الموضوع؟ يعني هذا التناقض في التعاطي بين الشقين. طبعا صح كلامك والله. يعني التناقض موجود بين الهجمات العنيفة على المسلمين في البلاد ومن قبل يعني الاضطهاد في خارج البلاد. يعني أنا أقول نحن بحمد الله في الهند على أحسن حال بالنسبة للبلدان الأخرى. لكن في هذه البلدان بنغلاديش، باكستان، أفغانستان، المسلمون مضطهدون على مذهبهم بدون تفريق بين هذا المذهب وذلك المذهب. فالذين لجأوا إلى البلاد من المسلمين وغير المسلمين كلهم إخواننا، لا بد أن نمنح لهم الجنسية. وفي الحقيقة يعني أنا أشير إلى نقطة مهمة وإلى أمر حساس، لأن الاحتجاجات التي جرت وهي لا تزال تجري في البلاد، وإلى الآن في يعني ملايين من الناس خرجوا من البيوت على الاضطهاد والعنف والعدوان من قبل القوة الحاكمة. لكن المواكبة بين المسلم غير المسلم، الانضمام مع المسلمين بغير المسلمين، هذا يشير إلى أن هذه البلاد بلاد علمانية قائمة على أساس عدم تفريق بين بلد على عدم تفريق بين مسلم وغير مسلم، مذهب ومذهب. فنحن جميعا اتفقنا على قانون وهو قانون الهند، Constitution of India. هذا القانون هو الذي يمنح لكل أصحاب المذاهب المختلفة كل الحرية على السواء بدون تفريق بين هذا وذاك. فالذين يريدون خرق هذا القانون فكل الهند تقوم ضدهم، ليس المسلمون فقط، الهنود، المجوسيون، المسيحيون، المشركون، كلهم يقومون.
طيب، مؤخرا الحزب الذي ساهم في إقرار هذا القانون أستاذ شعيب أصيب بخسارة في الانتخابات. هل يمكن أن يبنى على هذا الأمر بفرصة يعني يتخذها المسلمون لكي يطعنوا بهذا القانون بهذه الحالة؟ كيف لا؟ يعني هذا القانون هو في الحقيقة أثر على كل البلاد. كل البلاد تستمر بأزمة اقتصادية شديدة جدا. لا ترى الهند في تاريخها الطويل هذه الأزمة الاقتصادية. على الرغم من ذلك الناس يصابون ويصطادون بمثل هذه القوانين وبمثل هذه الأمور الغير اللائقة بأن تكون عامة، بأن تكون يعني تعرض على الهند وتلزم بالهند. فهذه الخسارة التي حدثت في ولاية جھاركھنڈ وستحدث في كل البلاد نتيجة هذه النظرة. إذن هي ردة فعل على تداعيات هذا القانون اللي وقعت على الشعب الهندي ككل كما تذكرون أستاذ شعيب. يعني الأثر على الشعب الهندي هو في الحقيقة كبير جدا، لأن NRC قانون سجل للمواطنين الهنديين قد تم في ولاية آسام، وهناك قد خرج نحو 2 مليون شخص من هذا السجل للمواطنين الهنديين، فهم الذين لا يجدون ماذا يفعلون ومعظمهم الهندوسون. وخروجا من هذه الأزمة جاءت الحكومة بهذا القانون بإدخال غير المسلمين في الهند وإخراج المسلمين من هذا، غير أن المسلمين في أقلية حوالي 30% من هؤلاء الذين خرجوا. فكيف بكل البلاد؟ هذا يحتاج إلى يعني كمية هائلة للمال وإلى أفراد وإلى كل الاقتصاد الكثير، فهذا كله في ضرر للبلاد وللمسلمين ولغير المسلمين أيضا. يعني على أمل أن يتخذ القرار بنقد هذا القانون إن كان هناك من إمكانية لمنع التداعيات الكبيرة التي ستلحق بالهنود جميعا وليس فقط المسلمين. نتمنى لكم كل التوفيق في هذه القضية، وشكرا لكم على هذه المشاركة لتوضيح الأمور بما يتعلق بالاحتجاجات التي تشهدها الهند اليوم ردة فعل على هذا القانون. شكرا أستاذ شعيب الحسيني الندوي، أهلا وسهلا بكم معنا. شكرا جزيلا. جزاكم الله، بارك الله فيك. ونختم القصة